Donc السلام عليكم الدراري. حنا رجعنا لكم بواحد الفيديو جديد، فيديو يكون خفيف تقريبا في واحد 13 حتى 14 دقيقة. نحاولوا نشوفوا inDrive نكتشفوها باش حتى الناس اللي بغاو يبداو inDrive ياخذوا واحد الفكرة مسبقة عليها، شنو هما السلبيات اللي فيها، اما الايجابيات راه قلال. Donc هذا اللي كان بحال واحد ال course العافية ولا كنهضر معاكم. Donc voilà، هذا اللي كان ال course طلعت. نحاول نوصلو للدري وهانتوما معنا. Donc هذا ما كان، الدري راه كاين هنايا اللور، خليناه. استغفر الله العظيم واتوب اليه ولا حول ولا قوة الا بالله. استغفر الله العظيم واتوب اليه ولا حول ولا قوة الا بالله. صراحة من بين المشاكل اللي غادي تلقى وانت باغي دير inDrive بال moteur هو Maps. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش Maps فراه غادي يعانيو بزاف. Par contre الناس اللي déjà خدامين inDrive تقريبا ديك من شهرين حتى 6 شهور كيكونوا عارفين ال Maps، عارفين القوة ديال ال map. انت كمبتدئ غادي تلقى مشكل كبير مع ال map. Donc تحاول تشوف الدراري في يوتيوب بحال هكا دابا انا الا كنشرح غتولي تعرف les astuces ديال ال Maps. Donc هذا ما كان، نمشي نشوفو الدري هو هنايا. Je pense que هنا فين كاين، نتسناوه حتى يخرج. تقريبا واقيلا لا ماشي هادي، ماشي بنت. نشوف شنو شدينا حنايا ليه. كريم، هاد الدري سميتو كريم. ديال اساكا تقريبا، جوي اساكا. نحاول نديرو واحد اتصال مع السيد، نتصلو بيه نشوفو واش غادي يجاوبنا ولا لا. Donc هذا ما كان. هكا ال casque هي نديرو هكا. استغفر الله العظيم واتوب اليه، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض وما في السماء وهو السميع العليم. اييه اييه، station ديال سيدي فارس وقفنا متوجهين مباشرة باش اننا نحطو السيد. نحاولو نحبسو شوية ونكمل لكم. هذا ما كان. Donc كما كتشوفو حنا قربنا لفطور الدري، من بعد نكملو نمشيو تقريبا لجهة السلام هكا. تما فين كيكونو les courses غالبا، تما فين كيكونو les courses. و هادي نصيحة من بين النصائح اللي غنعطيوها لك انت اللي كتفرج فيا، اذا كنتي مبتدئ باغي تبدا ال inDrive. راه البلايص اللي فيهم الخدمة بزاف ملي حي السلام والحي المحمدي، وزيد عليهم تيلولا حتى هي، حيت تما كاينة كثافة سكانية ما عندهمش النقل، قليل عندهم transport تما. داكشي علاش les courses كيطلعو تما بزاف. Donc هذا ما كان. كنحاول نقاد شوية الهضرة. كما هي ان شاء الله خويا. وانت راه حطيتني لهيه، لا صافي. كما كتشوفوا الاجواء هما هادو. عبد الغني شي شوية بشوية على القامس. انا الجامع ياك. على السلامة. Station ديال l'essence. واخا هادو اللي خدامين في داك station واحد اودي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هادو اللي شي مخربقين خدامين هنا في هاد station هذا ديال والو، جايبونها شي حماق، شي هبال، ما عرفتش، جاوبونا وحطونا تما وكيبداو يغوتوا على عباد الله بحال الا ما عرفت انا. ياك ما ذاك النهار اللي كان الزحام؟ اشنو قال لي؟ غادي غير هاد الصباح هذا ما بقيتش ندير عندهم انا l'essence، حيت انا كنعمر كندير 50 درهم بعدا على الاقل. ما كيبداو يغوتوا علينا. بحال يعطيك. وراه هادشي اللي كاين، صافي سير. لا، الله يحفظك اخويا. Donc كما كتشوفوا، انا حداش الدري هنايا حدا الجامع ديال اساكا. كما كتشوفوا، عاوتاني المشكل ديالي مع دوك les pompistes، دوك المخربقين. مشيت باغي ندير l'essence tranquille، مثلا كنعمر كندير 50 درهم، بقاو كيتفلسفوا عليا تما. قال لك تشد الصف مع هادوك الاخرين. انا راه زربان، ندير البيستوليرو، ندير انا سميتو، نعمر المسائل ديالي ونزيد. قال لك لا سيدي، صافي ولا سير، الله يعاوننا. انت ولا داك l'essence ديالك، ولكن كلشي على هاد الصبيع هذا درتو على حساب ال tactile. ما كاين باس، المهم حنايا هنا وسط الحرب، هذا ما كان. اليوم في الصباح صراحة درت واحد الدورة، ولكن ما صورتش الاجواء الصباحية. وغدا ان شاء الله غادي نصور لكم الاجواء ديال الصباح كيفاش كدوز. صراحة الخدمة كتكون في الصباح بزاف، عندك من 7 الصباح حتى ل10، فراه les courses ما كيحبسوش، غادي تخدم النهار ديالك. غادي تصورو 8 ولا 7 1 و10 وسط النهار شوية، عاوتاني كنبداو يتحركو من ديك 4 ديال العشية كان الفوق كيبداو يتحركو les courses. بالنسبة للطريق راه صعيبة شوية، نتوما كتشوفو كلاكسون في كل جهة. Sport غادي وحاضي راسك، هذا ما كان. فكروني فيكم شكون نتوما، دماغي فيه قومة، مجاتش مكر بيش بومة، قلبي في غير الوليدة، اي تيران كلا فيه بكودا الجومة، ما مدوينيش فنيدة، كلهم ابوك على طحنا في الساعة دولار بات خاز 44 وسط الكوش قاشر 44، ما تفكرناش لكنهم ضاربين فايق طاشهم كي زومبي رضا بليكا لي شوية. دابا حنا رجعنا لكم مع الدراري، حنا دابا في حي السلام نشوفو نطلعو مع des courses. واحد ال course راه déjà طلعت قبلها شي واحد. هادو من بين الحوايج اللي خصكم ديروها في بالكم الا كنتو باغيين ديرو inDrive. هاد الحوايج هادو خصكم تبقاو رادين ليهم البال، هذا ما كان. بالنسبة للمشكل ديال الصوت، فراه انا شريت هاد الميكرو، هو على قد الحال، mais هاد الحال نشوف نديباني بيه على ما يبان شي واحد اخر. ماشي ال qualité ديال الصوت ديالو ما بيهاش. نتمنى انها تعجبكم. صراحة الفيديو ولا جابوا لي الصوت كيكون فيديو عيان بزاف، داكشي علاش فكرت انني نشري هذا الميكروفون. Donc هادي هي، كنحاول دابا نهضر بشوية باش ما يجيش الصوت ديالي over وما يجيش فيه الضجيج. Donc هذا ما كان، حتى ندخلو شي بلاصة أخرى ونشوفو. ها واحد la course هنا بانت ليا. Bon، كيما قلت لكم، هنا في حي السلام راه les courses غير مشتتين. Donc هي شدتني واحد la course هادي، نمشيو عند السيدة. هذا ما كان. المهم انتم معنا، غنخلي لكم les étapes في هذا الفيديو هذا، ما علاش نحبسو، نشوف اشنو غادي يخرج لينا. donc هذا ما كان، نحاولو نعسو البنت ونوصلوها للبلاصة فين بغات. استغفر الله العظيم واتوب اليه، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. donc السيدة وقيلا الله يعلم واش فين كاينة. لقينا هاد الزنقة هادي، نحاولو نتسناو باش تخرج. donc هذا ما كان. A few moments later. وباقي اللي عكست نبرا معيط رشيد الوالي بسبب الدول اللي واكل، عكس نهضر على الدايمي دوالي دايما المفضل، كندير كلشي بالعلالي، داكشي اللي كيتمنى بنادم كنديروه ساهل عادي. دابا واش منيتي كنت كي كتصورني كي هي صوكا ما كيبانش لك منين كاع مدورني، لا حضر لينا سروال سربي Louis Vuitton دور ليش من كوتشي ضارب دوزي مديفندي من رادار اللي صورني. كقري روابا مربعين شادين الصف deux par deux، مشبع السنة كل صباح كان بلا غير بعدد فرد. Donc هي البنت راه جات. قريبا هي هادي. عليكم السلام اختي. الو، تبقاي حتى تصعبوا المسائل ديالك ولا نوضي؟ ايوا دابا انت واقيلا بقيتي بلا خدمة اليوم في الصباح. هنا حدا إليغ، لا هنايا حدا إليغ en face مع إليغ. اسف هكاك. ايوا شدينا كاع حنا كاع هكاك صراحة. او دابا حتى الوقت كدوز من زريبه، الا بغيتي كاع تنعس بكري، الا بغيتي ولا بغيتي كاع دابا تنعس بكري، كتهز التليفون تلقاني حدا جوج ثلاثة دهول. ايوا هكا هكا وصافي. وراه inDrive ما بقى فيها والو دابا، inDrive ما بقى فيها والو، صافي مات inDrive. انا في دربي كل ليلة دربي مفصع بالفانيد وصلا زرمي، كبرنا الرجال كنشوف l'amour قدامي، faut pas sacrifier ta vie. دابا بقى حياتي كلها risque، جولة دربينا بلا فيزا، بابور غربة تنادي. انا في دربي كل ليلة دربي مفصع بالفانيد وصلا زرمي، كبرنا الرجال كنشوف l'amour قدامي، faut pas sacrifier ta vie. دابا بقى حياتي كلها risque، جولة دربينا بلا فيزا، بابور غربة. عرفتيش انا ما ساخيش، باقي باغيك، كنقول الله حسن هواني بهاكا ما ساريش، حيت باقي كنعاود ايامي، اقول يامين خليك انا اللي طاري سيدك مالر قدامي. ابابور اللوح الدنيا محال واش نجي، عارف مشاكل جاجي قبل ما نولي في سينوجي، صافي غنروح وقلبي بوحدو كيبوجي، هادو قعدو فينا نروح ردونا انا اللي فوتي.